السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. جيت نشارك معكم البنات هاد ميني فلوق. خرجنا للطبيعه البارح وقلت علاش لا ما نشاركوش معاكم. الصراحه الطبيعه غزاله، جهه المطار بني ملال، مشينا حتى لتما البنات، شدينا الطوبيس. اللي بغى يمشي البنات راه الطوبيس كيحطك في ديك البلاصه، كاينه الطبيعه وكاينه بلاصه زوينه. المهم البنات I ديما هاد love الكيكه راه you. أنا شاركتها معاكم. تنديرو ودينا البنات القلية باش هكذا الدراري الصغار ياكلوا القلية. الصراحة كاينين هادوك اللي كيجيبوا القلية وهداك الشي. المهم البنات دوزنا واحد النهار زوين وفرجة ممتعة، ما تنساونيش التعليق ديالكم الزوينة. إلى الفيديو.